بذور الكتان. نحضر وعاء نضع فيه مقدار ملعقتين كبيرتين من بذور الكتان. ونضيف ملعقتين من الأرز. نضيف قطعة ليمون حامض إلى الوعاء. ربع حبة ليمون حامض. نضيف كوب من الماء. نطبخ المزيج على نار هادئة. نترك مغلى بذور الكتان والأرز يبرد، ونضع حبة بطاطس نيئة بقشورها. نضيف مهروس البطاطا إلى مغلى بذور الكتان والأرز والفيتامين سي. ضيفي له القهوة، ملعقة كبيرة من القهوة. نخلط جيدا ونستعمل هذا كمقشر للبشرة. قشري به الجسم والوجه إذا أردت لدقائق، واغسلي البشرة بعد ذلك. يستعمل هذا المقشر مرتين في الأسبوع. يمكنك الاحتفاظ بالمقشر لأسبوع في الثلاجة. اقفليه جيدا، هو ممتاز. سننتقل بعدها إلى طريقة تحضير كريم الأرز وبذور الكتان والبطاطس الذي يجعلك تبدين أصغر من عمرك الحقيقي ب20 سنة. داومي عليه، لن تصدقي النتيجة. سوف نحضر نوعين من الكريم. نبدأ بالكريم الأول. ضيفي لها ملعقة من زيت اللوز.
خليط البطاطس وبذور الكتان والأرز نضعه في إناء قابل للطهي وعاء. نضيف له ملعقة صغيرة من النشا. نطبخه على نار قليلة مع التحريك حتى نتحصل على قوام كريمي. ضيفي له الزيت المناسب لنوع بشرتك، مثلا زيت الزيتون ملعقة، هذا الكريم يستعمل بطريقتين، إما أن تستعمليه على كل البشرة والرقبة ودائرة العينين وتتركيه لمدة ساعة وتغسلي البشرة وترطبيها، أو قبل الذهاب إلى النوم طبقيه على كل الوجه بمساج والطبطبة والرقبة أيضا، ثم استعملي بعده كريمك المرطب الليلي واتركيه ليلة كاملة، وفي الصباح اغسلي البشرة ورطبيها. لك طريقتين في استعماله، يجعلك تبدين أصغر من عمرك الحقيقي ب20 سنة. هو سر بشرة اليابانيات الشابة.